طيب دلوقتي هنتكلم على الجزء بتاع ال DX Systems. هنتعرض الأول لمقدمة كده نشوف فيها الدايرة بتاعة التبريد بتشتغل ازاي وأهم المكونات بتاعتها، وبعد كده هنتكلم عن الويندو تايب والسنترال باكج أو الباكج يونتس، وبعد كده الميني سبليت والVRF سيستم أخيرا. طيب مبدئيا كده الدايرة بتاعة التبريد اللي هي أساس أي جهاز بنشتغل بيه بتبقى بالشكل ده، بتتكون من 4 مكونات رئيسية اللي هي الكمبريسور والكوندنسر الإكسبانشن ديفايس والإيفابوريتور. طيب الكمبريسور هو بيضغط الريفريجرانت اللي بيبقى ضغطه قليل، جاي من الإيفابوريتور ضغطه قليل لو بريشر، وهو بيضغطه وبيوصله لغاية الضغط بتاع الكوندنسر. طبعا الكوندنسر بيستقبل الريفريجرانت اللي جاي ببريشر عالي وبيبقى سخن أو فيه حرارة اللي هو اكتسبها من الإيفابوريتور، وبيبدأ هنا يكثفه ويطرد الحرارة اللي فيه ويرجعه سائل بعد الكوندنسر عشان يوصل للإكسبانشن ديفايس. الإكسبانشن ديفايس بعد كده هيبدأ يقلل البريشر اللي موجود بتاع الكوندنسر، يوصله للضغط بتاع الايفابوريتور ويبدأ يخش هنا كده فريش. يبدأ بعد كده الايفابوريتور يبدأ يخش عليه الهواء اللي موجود في المكان، يبدأ يبرده، والريفريجرانت اللي جوه يبدأ يتبخر ويرجع عشان يكون الموضوع تاني. طيب خلينا نشوف كده الريفريجرانت سايكل على البي اتش دايجرام. تمام، هنلاقي الايفابوريتور اهو، ده الضغط بتاع الايفابوريتور، ده الضغط بتاع الكوندنسر. دي العملية اللي بيحصل فيها التبادل جوه، بيحصل فيها تبخير للريفريجرانت، بعد كده بيوصل لنقطة هنا بعد ما بيبقى تحول إلى المنطقة اللي هو بقى جاز فيها. هيبدأ الكمبريسور يضغطه بالطريقة دي لغاية ما يوصل للنقطة دي، يبدأ الكوندنسر يكثفه لغاية ما يوصل للنقطة اللي هو بقى فيها سائل تماما، يبدأ الإكسبانشن ديفايس ياخده من النقطة دي للنقطة إيه، يرجعه للضغط بتاع الإيفابوريتور. طيب إيه الدي إكس سيستمز بتتكون من إيه أو إيه أهم الأشكال بتاعتها؟ هنلاقي عندنا الشكل الطبيعي اللي إحنا بنشوفه في البيوت بتاعتنا اللي هو السبليت سيستم أو اللي بنسميه الميني سبليت، وده اللي بيتكون بقى بيبقى فيه أشكال كتيرة قوي من الميني سبليت، زي الهاي وول اللي زي اللي في البيوت الديكوريتيف اللي عندنا، أو الوحدات الكونسيلد اللي بتبقى متغطية فوق السقف، أو الفلور ستاندنج أو حاجات من هذا القبيل، هنشوفها بالتفصيل بعد شوية. وفي طبعا ال VRF سيستم اللي هو بيبقى يعتبر سبليت سيستم، بس هو ليه شوية اوبشنز ومميزات أكتر هنتعرف عليها بعدين. طيب على الجنب التاني عندنا الباكج يونتس اللي هي بتتكون من بصورة بسيطة جدا الويندو يونت اللي هو كان بيركب زمان، يمكن الناس شافته في البيوت، اللي هو بيبقى بيتفتح له فتحة في الحيطة وبيركب الوحدة كلها، الكمبريسور وكل حاجة موجودة في نفس الحتة، هنشوفه بالتفصيل بعدين. والسنترال باكج اللي هو بيركب فوق الروف أو في مكان مفتوح يعني، ويبدأ يوصل بداكت وورك للسيستم اللي هو بيختمه جوه المبنى.